بل نحن نعتقد أن من أهل البدع من هو مسلم، ولكن وهذا الأمر الثاني يجب أن نميز أنفسنا عنهم حتى لا يغتر بهم الناس، فاخترنا من الأسماء ما يطابق الإسلام الصحيح والذي يجب أن يكون عليه المسلم الحق. عرفنا؟ أهل البدع يكفروننا ويكفرون المخالف، لكن أهل السنة لا يكفرون كل مخالف. ولذلك لو قلنا نحن مسلمين فأيضا الأشعري مسلم، الماتريدي مسلم، نحن لا نكفرهم، لا نكفر كل مخالف، وإنما نكفر من كفره الله عز وجل ورسوله. فإذا قلنا نحن مسلمين نحن نقبل أن نكون مختلطين لهؤلاء. ومتى يميز الناس بين الحق والباطل؟ لأننا على حق، ومن خالف السنة فهو على باطل، ما في شك في هذا. إذن هذا الأمر الأول، وهذا من رحمة أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة رحماء بالناس. اكتبوا هذه القاعدة. يقول ابن تيمية رحمه الله: وأهل السنة والجماعة يعلمون الحق ويرحمون الخلق. شوف كيف أهل السنة والجماعة يعلمون الحق، يعلمون العقيدة الصحيحة، ويرحمون الخلق. يرحمون الخلق، لا يكفرون. ولذلك قال بعد ذلك قال: وليسوا كالخوارج والمعتزلة الذين لا يعلمون الحق ولا يرحمون الخلق، يكفرون بالكبيرة ويحكمون عليه بالنار. ليس هكذا أهل السنة والجماعة، وإنما أهل السنة والجماعة يعلمون الحق ويرحمون الخلق. والفائدة الثانية أن أهل السنة والجماعة يريدون التمييز بين الحق والباطل، فتسموا واختاروا اسما يعبر عن الإسلام الصحيح بخلاف غيرهم، فإنهم اختاروا أسماء لعقائدهم. الأشعري ما هي عقيدته؟ ليست هي عقيدة رسول الله، وإنما هي عقيدة من؟ عقيدة أبي الحسن الأشعري، وإن كان أبو الحسن قد رجع عن عقيدته لكنهم بقوا على ما كان عليه. المعتزلة نسبة إلى واصل بن عطاء الذي اعتزل. الكلابية نسبة إلى ابن كلاب. الماتريدية نسبة إلى أبي منصور الماتريدي، وهكذا كل واحد انتسب إلى إمامه وعقيدة إمامه التي خالف فيها الحق. أما أهل السنة والجماعة فإنهم أخذوا اسما يطابق الشريعة. يعني لو جيت أنا الآن قلت لك فرق لي بين عقيدة أهل السنة والجماعة وبين الإسلام الصحيح، أعطيني الفروق يلا. هل يمكن أن تعطيني فرقا بين الإسلام الصحيح وبين عقيدة أهل السنة والجماعة؟ في فرق؟ هل أهل السنة يعتقدون شيئا لم يدل عليه كتاب الله أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ليس كذلك. طيب أهل الحديث ما معنى أهل الحديث؟ الذين يتمسكون بالحديث. الفرقة الناجية هو لفظ نبوي، النبي صلى الله عليه وسلم قال كلها في النار إلا واحدة. من هي يا رسول الله؟ من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. وفي رواية الجماعة. إذن هذا لفظ نبوي، السنة والجماعة. الطائفة المنصورة: لا تزال طائفة من أمتي على الحق
منصورة. هذه أسماء أخذناها من أين؟ أخذناها من النصوص وارتضيناها أسماء لأن النص دل عليها ولأنها تفيد الإسلام الصحيح. ومن فضائل هذه الطائفة أنها على طريقة محمد صلى الله عليه وسلم. قال النبي عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. ما هي سنة الخلفاء الراشدين؟ هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم ذكروا لأنهم يمتثلون السنة، فطريقتهم متابعة لطريقة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني خذوا بسنتي التي عامل بها أصحابي من بعدي ومن كان على هدي أصحابي. ولذلك عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لما جاء على قوم وهم يسبحون بطريقة لم يأتي بها النبي صلى الله عليه وسلم، جاء وأناس يسبحون يقولون عليهم رئيس يقول لهم سبحوا 100، سبحان الله سبحان الله سبحان، احمدوا 100، هللوا 100، كبروا 100. قال: ما هذا؟ قالوا: يا أبا عبد الرحمن ما أردنا إلا الخير. قال ابن مسعود: كم من مريد للخير لم يبلغ، إما أنكم اسمع إما أنكم أهدى من محمد وأصحابه، يعني إما أنكم أفضل من الرسول وأصحابه الذين ساروا على طريقته. يوضح لك معنى عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، يعني سنة الخلفاء الراشدين ليست مغايرة لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وحاشا وكلا أن يغير أبو بكر وعمر وعثمان وعلي سنة رسول الله، وإنما ساروا على الطريق. فقال: إما أنكم أهدى من محمد وأصحابه أو أنكم مفتتحوا باب ضلالة. يلا لو سألتك هذا السؤال، هذا المبتدع الذي جاء ببدعة هل أنت أفضل من الرسول؟ إذا قال نعم فهذا ضلال، وإذا قال لا فأنت على ضلال، فكلا الحالتين في ضلال. فماذا بعد الحق إلا إيش؟ إلا الضلال. إذا قلت والله هذا عليه الرسول نقول هات الدليل، لو جئت بالدليل أنا وأنت ملزمون بفعله. إذا قلت والله ما عليها دليل لكن هذا اجتهاد مني نقول هذا الاجتهاد غير مقبول. لماذا؟ لأن الله عز وجل قد كمل هذا الدين. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فإما أنك أهدى من الرسول ومن أصحاب الرسول أو أنك مفتتح باب ضلالة. ولذلك لا يجوز الحياد عن طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بأي حال من الأحوال. مالك رحمه الله جاءه رجل فقال: يا أبا عبد الله أريد أن أحرم. من أين أحرم؟ قال: من ذي الحليفة ميقات رسول الله صلى الله عليه وسلم. تحرم من ميقات الرسول صلى الله عليه وسلم. من أين أحرم الرسول؟ أحرم الرسول صلى الله عليه وسلم من ذي الحليفة، فأنت تحرم من ذي الحليفة. اجتهد برأيه، قال: ذي الحليفة هذا المكان يعني لو كان فيه مسجد كم الصلاة فيه؟ 27 صلاة. طيب والمسجد النبوي بكم؟ ب1000 صلاة. إذن المسجد النبوي أفضل من ذي الحليفة. فهو اجتهد برأيه، قال: إني أريد أن أحرم من المسجد لأنه مكان أفضل. ما قال مالك رحمه الله: ما شاء الله أحسنت، أنت جئت بفقه أفضل، أنت مفكر إسلامي ما شاء الله، عندك عقلية جبارة، فقيه، أنت فقيه. لا، ما قال هذا. قال: لا تفعل فإني أخشى عليك الفتنة. قال: وأي فتنة في هذا؟ إنما هي أميال أتزيدها، يعني بين المسجد النبوي وذي الحليفة 7 أميال، يعني 10 كيلو متر تقريبا.
فين الفتنة؟ أنا ما أرى فيها فتنة هذه. قال: وأي فتنة أعظم من أن تظن أنك سبقت محمدا وأصحابه. يعني الرسول أحرم من ذي الحليفة، وأنت تريد أن تحرم من المسجد النبوي بزعمك أنه أفضل. إذن الرسول ترك الأفضل، أنت أفضل من الرسول. رأيت كيف؟ وهكذا كل مبتدع اسألوا هذا السؤال: هل فعله الرسول؟ إذا قال نعم فعله، ائتنا بالدليل، أنا وأنت مأمورون بأن نفعل. إذا قال لا، ما في دليل لكن هذا أفضل، تقول له: إذن أنت فعلت الشيء الأفضل. يقول نعم. طيب الرسول ترك الأفضل؟ هنا إن قال نعم فهو في ضلال، وإن قال لا فهو في ضلال، لأنه ترك سنة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه حجة جادل بها كل أحد. قال مالك رحمه الله: وأي فتنة أعظم من أن تظن أنك سبقت محمدا وأصحابه. ثم قال قواعد مشهورة، قال: من استحسن شيئا في الشرع لم يأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد اتهم رسول الله بالخيانة. من استحسن شيئا في الشرع لم يأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد اتهم رسول الله بالخيانة. وقال قولته المشهورة: فما لم يكن يومئذ بدين، يعني ما كان في عهد الرسول عمل يتدين به فلا يكون اليوم دينا. إذا كان ما هو في عهد الرسول وكان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يفعلون، إذن لا يجوز لك أن تفعله أنت، وليس هو بدين تتدين الله عز وجل به. فأقول إن أهل السنة والجماعة، أهل الحديث، الطائفة المنصورة، الفرقة الناجية، ألفاظ كلها ألفاظ شرعية جاءت في النصوص، وكذلك تدل على أعظم شيء ألا وهو الإسلام الصحيح. ولذلك كل ما خالف الإسلام ليس هو من معتقد أهل السنة والجماعة، وكل من خالف أهل السنة والجماعة فإنه يبين له ويناصح أن هذا ليس من هدي النبي صلى الله عليه وسلم ولا من سنته. ومن أعظم شرف أهل الحديث وأهل السنة أن الناس يدعون يوم القيامة بأئمتهم، وأهل السنة والجماعة يدعون برسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: يوم ندعو كل أناس بإمامهم. قال ابن كثير: هذه منقبة لأهل الحديث، حين يدعى الناس وأهل الفرق بأئمتهم، وأهل السنة يدعون برسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو قائدهم وهو حجتهم وهم سائرون على طريقه يوم القيامة في لوائه، ويشربون من حوضه حينما يذب عنه من خالف السنة. فإنما يشرب من حوض النبي صلى الله عليه وسلم من كان على طريقة النبي عليه الصلاة والسلام. وأما المخالفون أهل البدع فإنهم يأتون ليشربوا فيصرفون ويذادون عن الحوض، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: أصحابي أصحابي، يعني أمتي أمتي، فيقال له: إنك لا تدري ما أحدثوا. الإحداث في الدين مصيبة، إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. ومن مناقب أهل الحديث وأهل السنة والجماعة أنهم أصح الناس فهما، وذلك لأن السنة نور يشرق في القلب، بخلاف البدع، فإن البدع تظلم القلوب والعياذ بالله. لهم أصول أصلوها في أنفسهم، فنزلوا الكتاب والسنة على هذه الأصول فحرموا الفهم الصحيح.
يعني عندما تأتيهم آيات بينات واضحة بأن الله عز وجل يتكلم، بأن الله عز وجل يضع يده فوق أيدي الصحابة، بأن الله عز وجل ينزل، ما يمكن أن يفهم الفهم الذي تفهمه أنت، لأنها وقعت على قلب فسد بأصوله. فيقول هذا القلب هذه الصفات هي أفعال وهي متجددة، إذن حادثة، والله منزه عن الحوادث، إذن الله لا يوصف بهذه الصفات. كل الصفات التي تأتي في الكتاب والسنة تنزل على هذا القلب الذي فسد بهذه الأصول، فيحرم الفهم الصحيح. وكل معصية وكل بدعة تحرم صاحبها فهما لكتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الفتن على القلوب عودا عودا، فأيما قلب أشربها نكت في قلبه نكتة سوداء، وأيما قلب أنكرها نكت في قلبه نكتة بيضاء، حتى تصير القلوب على قلبين: على قلب أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة، صافي، القلب هذا صافي مشرق نير صلب في الحق، لا يلين للبدعة ولا يلين للمعصية، بمجرد أن تأتيه البدعة يدفعها والمعصية يأباها. لذلك وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الوصف: على أبيض مثل الصفا، يعني الصخرة الصماء البيضاء تشع نورا. هذا الحق يا إخواني، الحق عليه نور، والذي يتشرب هذا الحق يشع بالنور وينطق بالحكمة، كما قال السلف رحمهم الله يقولون: من أمر السنة على نفسه نطق بالحكمة، من أمر السنة على نفسه نطق بالحكمة. ولذلك تجد أن علماء السلف يتكلمون قليلا ولكنهم ذو كلمات خالدة لا تزال فينا وتؤثر فينا إلى يومنا هذا. وقلب أسود مرباد كالكوز مجخيا، يعني كالكأس المقلوب هكذا، كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. لما زادت هذه الذنوب والمعاصي والبدع أصبح القلب منكوس، انتكس عن الطريق، هذا ما يفهم، هذا القلب لا يفهم، وإن كان من أذكياء العالم. يعني تأتي إلى بعض الأذكياء عالم في أشياء كثيرة، لكنه ما استطاع أن يصل إلى الله عز وجل، وما استطاع أن يصل إلى الإيمان بصفات الله عز وجل، مع أنه عنده من علم اللغة والبلاغة والأصول، عنده علوم كثيرة، لكن ما استطاع أن يصل إلى الله وإلى حقيقة أسماء الله عز وجل وصفاته، وأنها يجب أن تثبت له كما أثبتها لنفسه وما أثبتها له رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول محمد بن عبد الوهاب في كتاب كشف الشبهات، يقول: والعامي الواحد يغلب ألفا من هؤلاء، يعني من المنحرفين. أبو الجويني وهو عالم الأب وهو عالم مشهور، كان يجلس في الدرس فيقرر أن الله ليس في السماء، يقعد ويقرر أن الله عز وجل ليس في السماء. فجاءه أعرابي فقال: دعنا مما تقول، اتركنا من هذا الكلام، أخبرني عن الضرورة التي نجدها حينما ندعو الله. ما في واحد يدعو يقول هكذا ولا يقول هكذا ولا يقول هكذا، يدعو كيف؟ يدعو يرفع يده إلى السماء. أخبرني عن الضرورة
التي نجدها في أنفسنا حينما ندعو نتوجه إلى السماء. هنا قال الجويني وضع يده على رأسه: حيرني الهمداني، حيرني الهمداني. جاء موكب للرازي، معروف الفخر الرازي صاحب التفسير الذي فيه كل شيء إلا التفسير. كان يمشي في الطريق فقالوا: افسحوا لرجل أثبت وجود الله ب1000 دليل. افسحوا لرجل أثبت وجود الله ب1000 دليل. فقالت عجوز: والله لو لم يقم في قلبه 1000 شك على وجود الله ما احتاج إلى 1000 دليل. يعني وجود الله ما يحتاج إلى أدلة، وجود الله عز وجل ما احتاج إلى أدلة. هذا شيء مفطور عليه الناس كلها مفطورة على وجود الله عز وجل. ولكن لما كان اعتقاد الأشاعرة فاسد، حيث أن مبدأ الاعتقاد عند الأشاعرة ما هو؟ الشك. أول ما يجب على الأشعري أن يشك في وجود الله، ثم يثبت وجوده ويؤمن به. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لمعاذ: فليكن أول ما تدعوهم إليه الشك ولا الشهادة؟ الشهادة. لكن هم قالوا لا، أول ما يجب على المكلف هو الشك في وجود الله عز وجل ثم إثبات وجوده. ولهذا هذا المسكين شك في وجود الله فاحتاج إلى 1000 دليل. وقالت له عجوز: لو لم يكن في قلبه 1000 شك ما احتاج إلى 1000 دليل. وكان بعض السلف يقول: من مات على غير عقائد عجائز نيسابور فليس من أهل السنة، لأنهم على الفطرة، ناس على الفطرة. يعني تأتي الآن إلى امرأة في بيتها فتقول لها: أين الله؟ تقول: الله في السماء. وتأتي إلى دكتور عنده الشهادات الكثيرة تقول له: أين الله؟ قال: الله. لا يجوز أصلا أن تسأل هذا السؤال، ولا يجوز أن ترفع إصبعك، والإصبع الذي يرفع يقطع. والله عز وجل ليس داخل العالم ولا خارج العالم، ولا عن يمين العرش ولا عن شمال العرش ولا فوق العرش ولا تحت العرش. تعرفون قصة محمود بن سبكتكين؟ هذا من حكام الهند. يقول ابن سبكتكين، قصته موجودة في سير أعلام النبلاء. لما تحاكم إليه أهل السنة والأشاعرة، أظنه إسحاق بن راهويه، قال له لما بدأت المناظرة، قال له إسحاق: سلهم أين الله؟ فقالوا: لا عن يمين العرش ولا عن شمال العرش ولا فوق العرش ولا تحت العرش. يعني المتكلمين ليسوا الأشاعرة، الأشعري جاء بعد ذلك. ولا عن شمال العرش ولا عن يمين العرش. قال: قوموا لا بارك الله في أناس ضيعوا ربهم. إذا ما تعرفون أين الله كيف ستعبدونه؟ فعلى كل حال أهل السنة والجماعة أهل فقه صحيح وفهم صحيح. ولهذا قال الشافعي رحمه الله: وأقرب الناس إلى الحق أهل السنة والجماعة. أقرب الناس إلى الحق أهل الحديث، هكذا يقول. أهل الحديث هم أقرب الناس إلى الحق. اعتقاد أهل السنة والجماعة تميز بأمور مهمة. الميزة الأولى أنه مستمد من الكتاب والسنة، أنه مستمد من الكتاب والسنة. فليس عند أهل السنة والجماعة مصدر في تلقي هذه العقيدة إلا كتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ويقدمون النص على كل شيء، ويقدمون النص على كل شيء، بخلاف غيرهم فإنهم يقدمون العقل على النص، يقدمون العقل على النص.
ظنا منهم أن العقل أقرب إلى الحق، وأن النص فيه احتمالات، ولذلك لا يؤخذ بالاحتمالات في العقيدة، وإنما يؤخذ باليقينيات. وما هو اليقين عندهم؟ اليقين عندهم هو العقل، وهذا في الحقيقة من أعظم وسائل هدم العقيدة الصحيحة، فإن الاكتفاء بالعقل في إدراك الغيبيات هذا من أعظم ما يفسد العقيدة، لأن العقل لا يمكنه أن يحيط بكل شيء. العقل لا يمكن أن يحيط بكل شيء، وهذا ما أخبر به ربنا تبارك وتعالى، فقال: وفوق كل ذي علم عليم. فوق كل ذي علم عليم. فهذا الرجل إن كانت عنده إدراكات عقلية فيوجد من عنده إدراكات أعظم، ويوجد من عند هذا الأعظم إدراكات أعظم، ولا بد وأن يغيب عن هذا المخلوق شيء من الإدراكات الصحيحة. الأمر الثاني الذي يرجح النقل على العقل أن العقل محدود الفكر بشهادة العقلانيين، فكبار العقلانيين يقولون إن العقل لا يمكن أن يتصور إلا ما يشاهد، ما يمكن أن يتصور إلا إيش؟ إلا الشيء المشاهد، وإن كان أراد أن ينوع في هذه المشاهدات ويأتي بأشياء ليست هي من المشاهدات لكنه سيرجع إليها. أنا أعطيكم مثال الآن، يعني الذين يرسمون خيالهم واسع، يريدون أن يرسموا مخلوقات تخالف مخلوقات البشر. ما هي هذه المخلوقات؟ ترى أن هذه المخلوقات التي يرسمونها تشترك مع الموجودات، لكنهم قد يجعلوا لها رأسين أو 3 رؤوس أو رأس مربع أو رأس مثلث مثل هذا، لكن هو رأس وبه عينان وبه أنف وبه فم، فهم لا يمكن أن يخرجوا عن هذا الذي يرون. ولذلك يقول كبار العقلانيين، يقول إن العقل لا يمكنه أن يخرج عن دائرة المحسوسات أبدا، ما يمكن أن تخرج عن دائرة المحسوسات. وإذا كان كذلك فالأمور الغيبية هي خارجة عن تفكيرنا نحن، هي خارجة عن تفكيرنا نحن، وذلك لأن الأمور الغيبية جاء بها الوحي، والله عز وجل عليم بكل شيء، عالم الغيب والشهادة، يعني ما غاب عنا وما شاهدناه. ولذلك فإن العقل لا يمكنه أن يستقل بإدراك كل معلوم، بل يدرك ما أطلعه الله عز وجل عليه. والله تبارك وتعالى قد سمى نفسه بأسماء ووصف نفسه بصفات، وأعلمنا معاني هذه الأسماء وهذه الصفات، وغيب عنا كيفيتها، وذلك لأننا لا نعلم كيفية الله، فلا يمكن أن ندرك كيفية صفاته. إذا كان الأمر كذلك فلا سبيل للمسلم أن يعتقد إلا ما دل عليه كتاب الله جل وعلا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وهذا أعظم طمأنينة وراحة، هذا أعظم طمأنينة وراحة. فالمسلم إذا وكل أمره إلى الله في الاعتقاد واعتقد ما دل عليه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ارتاح وسلم في الدنيا والآخرة، سلم من المخالفة
ورزق الطمأنينة لأنه أخذ هذا من نص كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وسلم يوم القيامة من المساءلة. فإذا سئلت يوم القيامة لما اعتقدت أن الله مستو حقيقة على عرشه، ما الجواب؟ أنت أخبرتنا في كتابك أنك مستو على عرشه، أليست هذه حجة؟ قل لله الحجة البالغة، هذه حجة، ما عندك أي شيء. لو أمرك أبوك بأمر، الابن أمره أبوه قال له اذهب وخذ كذا وتعال، فإذا سألك لما جبت هذا المال تقول أنت قلت لي اذهب وأتي بهذا المال، في إشكال؟ ما في إشكال، هذه حجة. لكن لو أن أشعريا سئل يوم القيامة فقال له الله لما نفيت عني صفة اليد، هذا سيقول يا ربي إنما صرفت عنك هذه الصفة حتى أنزهك. فيقول الله عز وجل له أأنت أعلم أم الله؟ الله أثبتها لنفسه ورسوله أثبتها لنفسه، هل أنت أعلم بي مني؟ لست أعلم بالله من الله، ولست أعلم بالله من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهؤلاء أثبتوها. ولذلك يجب عليك أن تثبت ما أثبته الله لنفسه. ولذلك يقول الأشعري، يقول إن طريقة السلف إيش؟ أسلم، يعني هي سالمة لأنها تعتمد على النص، وطريقة الخلف أعلم وأحكم، وهذا من الجهل. كيف تكون طريقة السلف أسلم وأكثر سلامة، ثم أنتم تركتم السلامة وأعملتم عقولكم وتكلمتم كما تزعمون بعلم فضللتم، لأنه لا أعقل ممن أراد السلامة. قال ابن مسعود لا نعدل بالسلامة شيئا، قال ابن مسعود لا نعدل بالسلامة شيئا، يعني إذا رزقت السلامة فقد رزقت خيرا عظيما، العافية لا أعظم منها. وليس كما قالوا، فإن طريقة السلف هي طريقة أسلم وأعلم وأحكم، وما كانت أسلم إلا لأنها أعلم وأحكم، وما كانت أعلم إلا لأنها أسلم وأحكم، وما كانت أحكم إلا لأنها أسلم وأعلم. فالسلف إذا تكلموا بعلم، وإذا سكتوا بعلم. ولهذا معتقد أهل السنة والجماعة في الأسماء والصفات ما هو؟ هو أن نصف الله عز وجل بما وصف به نفسه وما وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل، وأن ننفي عن الله ما نفاه عن نفسه، وأن نسكت عما سكت الله عز وجل عنه ورسوله، يعني الذي لم يأتي في النصوص لا نتكلم فيه. لو جاءك شخص وقال أليس الله عز وجل في جهة، نقول ماذا تقصد بالجهة؟ إن كنت تقصد بالجهة العلو نحن نثبت العلو، لكن كلمة الجهة هذه لا نثبتها، لأن عندنا ميزان دقيق، لا نثبت إلا ما أثبته الله لنفسه. الأشياء الموجودة، الألفاظ الموجودة في النصوص نحن نعمل بها، نسلم أنفسنا من كل لوازم لا تلزمنا، ما ثبت في النص فلازمه حق ولا شك في ذلك. لكن الذي لم يثبت بالنصوص قد يأتيك شخص فيلزمك به، فإن التزمت تكون قد انحرفت. ولذلك أهل السنة والجماعة لا يلتزمون نصوصا لم تأتي في الكتاب ولا في السنة. أي نص في الكتاب والسنة نحن نقول به ونلتزم به، لأنه حق ولازمه حق. وأما غيره من الألفاظ كالجسم والحيز والجهة، هذه نحن لا نقول فيها شيئا، وإنما لا ننفيها بإطلاق ولا نثبتها بإطلاق، وإنما نستفصل عن المعنى. ماذا تقصد بالحيز
إذا كنت تقصد بالحيز أن الله عز وجل في العلو هذا معنى صحيح، وإذا تقصد بالحيز يعني أن الله يحيط به شيء فهذا معنى باطل. وكلمة الحيز نحن لا نقولها. ماذا تقصد بالجسم؟ تقصد بالجسم أن الله عز وجل له أوصاف؟ نعم نثبت هذا، لا نقول لا يجوز أن تصف الله بالجسم. انتبه، لأن هذه اللفظة يراد بها معنى حق ويراد بها معنى باطل، فنستفصل هذا المعنى حق ولا لا. إذا معنى حق نقول نحن نثبت الصفات ولكن لا نثبت هذا اللفظ، نتركه، لأنه لم يرد في كتاب الله ولا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن قال معنى الجسم يعني أن كل عضو مفتقر إلى آخر، يعني عندنا نحن المخلوقين اليد تفتقر للجسم، الرجل تفتقر للجسم، وهكذا نحن نقول إن هذا المعنى مرفوض واللفظ مرفوض، لأن الله عز وجل لم يخبرنا عن هذا بشيء، فيجب علينا أن نلتزم ما التزمته النصوص. فهذه ميزة أهل السنة والجماعة، أن اعتقادهم اعتقاد سليم، وأنهم سلموا في الدنيا وأراحوا قلوبهم. حتى الأشاعرة والمتكلمين الذين خالفوا أهل السنة والجماعة حينما نظروا ورجعوا عادوا إلى ما كان عليه أهل السنة والجماعة، كما ذكر عن الغزالي أنه قال: طيفت المعاهد والمدارس وعرفت الطرق الكلامية فلم أجد في الإثبات أو في النفي مثل قول الله عز وجل ليس كمثله شيء، ولم أجد في الإثبات مثل قوله وهو السميع العليم. يعني رجعوا إلى الكتاب والسنة. وهكذا كل عاقل أراد النجاة لنفسه فإنه يلتزم كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فهذا من ميزات أهل السنة أنهم يرجعون إلى النصوص، وهذا الرجوع أثابهم وأفادهم سلامة في الدنيا والآخرة. ومن فضائل أهل السنة والجماعة في معتقدهم أن اعتقادهم شامل، ليس هو اعتقاد لجزء من الدين، وإنما يعتقدون كل ما جاء في الكتاب والسنة. كل ما جاء في الكتاب والسنة يجب علينا أن نعتقده وأن نعظمه. كل شيء عندنا عظيم. نعم هناك أولويات، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، هذه أولويات في الدعوة، وهذا أمر مطلوب أن تتدرج في الدعوة إلى الله، لكن إياك أن تنفي أن يكون هذا من الدين. بعض الناس بعض الفرق تحزبت على شيء معين وجعلت هذا هو مجال دعوتها ولا يتكلمون في شيء آخر. يعني جماعة الإخوان المسلمين عندهم الهم الأعظم وإيجاد الخلافة الإسلامية، وإيجاد الخلافة الإسلامية وترك كل ما سوى ذلك، ترك كل ما سوى ذلك، يعني كل شيء يمكن أن يسكت عنه إلا موضوع الخلافة. ولذلك تجد أنهم لا يهتمون بالعقيدة ولا يعلون لها شأنا، حتى قال كبيرهم وهو الترابي قال: نحن نترك الكلام عن القباب حتى نصل إلى قبة البرلمان. نحن نترك الكلام عن القباب، يعني ما نتكلم في الشرك، مسائل الشرك، التمائم، يطوفون حول القبور. يا شيخ أنت أين أنت؟ الناس طلعت إلى القمر وأنت تتكلم في هذا. نحن عندنا موضوع أعظم وهو إيجاد الحاكم المسلم، فيتركون الدعوة إلى التوحيد، الدعوة إلى السنة،
ويقتصرون في كلامهم عن الحاكمية. الحاكم هذا كافر، الحاكم هذا يجب أن لا نسكت عليه، يجب أن نخرج عليه، ويأتون بالأناشيد التي تحمس الشباب، فلا يجد الشاب أمامه إلا إيش؟ إلا التفجير. أما سمعتم قول هذه الأنشودة التي يقول فيها: يا مسلم فجر كالشهب فجرها تلفح كاللهب. يا مسلم فجر كالشهب، ويأتيك بالألحان ويعرض عليك بعض مآسي المسلمين، وأنت مسكين تأتيك الغيرة على الإسلام وعلى أهل الإسلام، ويستخدمونك الطعم، يستخدمونك لأجل أن تكون قنبلة موقوتة حتى يعني ينجزوا أعمالهم، ليس لأجل شهادتك، ولم يعبأوا بك أصلا، ولكنهم يريدون منك مآرب، فيحثون الشباب ويغذون هذه الثورة في قلوبهم حتى يثوروا على حكامهم، فتحدث الفتن وهم لا يعيشون إلا في مواطن الفتن. فتجد أن هذه الجماعات المسماة بالفرق الإسلامية قصرت دعوتها على شيء معين. أما دعوة أهل السنة والجماعة فهي دعوة شاملة لكل شيء. أنتم ستدرسون هذا الكتاب، وستدرسون كتاب الطحاوية وكتاب الواسطية، حتى الأخلاق جعلوها يعني في كتب العقيدة، حتى الأخلاق جعلوها في كتب العقيدة، وذلك لأن هذه العقيدة تحسن العلاقة بين العبد وبين ربه، وبين العبد وبين نفسه، وبين العبد وبين خلق الله عز وجل. هذا من العقيدة. من عقيدتنا أن نحسن أخلاقنا. قال النبي صلى الله عليه وسلم صاحب الاعتقاد الصحيح والذي أمرنا باتباعه، قال: أحاسنكم أو خيركم أحاسنكم أخلاقا، إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. أقرب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم هم من كان حسن الخلق، الهين اللين، الذي يعامل الناس بالمعاملة الحسنة. هذا يا إخواني عنده من الإيمان بالله عز وجل أن الله مطلع على أعماله وسيجازيه على هذا. إذن هذا من عقيدتنا، هذا من ثمرات عقيدتنا. نحن لنا عقيدة صحيحة تثمر حسن المعاملة مع الخلق، وحسن المعاملة مع الخالق، وحسن المعاملة مع أنفسنا. نراعي أنفسنا، ونراعي أهلينا وأزواجنا وأولادنا، ونراعي الناس في تعاملاتنا، ونراقب الله جل وعلا في أعمالنا. فميزة عقيدة أهل السنة والجماعة أنها عقيدة شاملة. لكن انظر إلى العقائد الأخرى، يهتمون بجزء من الاعتقاد ويوالون ويعادون عليه ويتركون الباقي، وقد يكون ما تركوا أعظم مما دعوا إليه. النبي عليه الصلاة والسلام النبي صلى الله عليه وسلم، أنتم ما تريدون نشرب شاي؟ نشرب؟ طيب. النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة حنين ماذا قال أصحابه وهم ذاهبون إلى غزوة حنين؟ قالوا: يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. هذه مسألة في إيش؟ في العقيدة. اجعل لنا ذات أنواط يعني شجرة نتبرك بها، نضع أسلحتنا فنأخذ بركتها، هذه عقيدة. طيب الآن هم في مواجهة عدو أكبر وهم مشركو الطائف، وكان هؤلاء لهم حصن تمنعوا به، والنبي صلى الله عليه وسلم يحتاج كل فرد من أفراد هذا الجيش. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن نترك الكلام في هذه المسألة حتى نواجه العدو الأكبر. نحن نترك الكلام في هذه المسألة حتى نواجه العدو الأكبر، بعد أن ننتهي
يمكن أن نتكلم ونحاسب الذي قال هذا القول. هل فعل النبي صلى الله عليه وسلم هذا؟ لا، لم يفعله، لأن مصلحة التوحيد أعظم مصلحة، وديننا دين يقوم على التوحيد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. الآن إذا جئت تتكلم عن التوحيد وعن الشرك وعن عبادة القبور، يقول: يا أخي اترك هذا، نحن في مواجهة العدو الأكبر أمريكا وإسرائيل وكذا وكذا، نترك هذا الكلام، لا نتكلم في هذا الكلام. طيب، والذي يموت وهو يطوف القبور في معركة من معارك المسلمين، هذا في النار والعياذ بالله، لأنه عبد غير الله. أنت غشيت هذا الأمر، غشيت هذا الرجل حينما سكت عن منكره العظيم وهو الشرك بالله عز وجل. فليست عندهم مصلحة حقيقية، وإنما هي شعارات يرفعونها لأجل إغراء المسلمين بأن جماعتهم أو فرقتهم أو دعوتهم دعوة حقة، وإلا فهم أبعد الناس عن الجهاد في سبيل الله عز وجل وعداوة من عاداه الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم. إذن من مميزات عقيدة أهل السنة والجماعة أنهم يأخذون بجميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم ويعتقدونه ولا يجزئون الإسلام. نعم، عندنا أولويات، نبدأ بالدعوة أولا إلى التوحيد، ثم ما كان بعد ذلك، ولكن كل شيء مما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم فإنهم يعظمونه، كل ما ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام فإنهم يعظمونه. طيب، هذه يعني مقدمات، والكلام في هذا كثير، ولكن نريد أن نشرع يعني في الكتاب. والكتاب سنذكر فيه بعض الأمور المهمة. يعني إذا جئنا إلى الكتاب فبين الشيخ أن منطلق العقيدة هو من أصول الإيمان الستة. منطلق العقيدة هو من أصول الإيمان الستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. والإيمان أيها الإخوة ما معناه في اللغة؟ أيوة، الإيمان مأخوذ من الأمن وهو الطمأنينة. الإيمان مأخوذ من الأمن وهو الطمأنينة. ويمكن أن يفسر الإيمان بالتصديق بأن الصدق طمأنينة، الصدق طمأنينة. والذي يظهر أن تعريف الإيمان اللغوي هو الإقرار والتصديق الموجب للاطمئنان، المخالف للشك. يعني الذي يشك ليس هذا بمؤمن لأنه لم يطمئن، لكن الإيمان هو إقرار يعني الذي يوجبه التصديق، فهو يصدق ويقر بهذه الأركان مع الطمأنينة بهذا الأمر الذي اعتقده، بهذا الأمر الذي اعتقده. فالإيمان مأخوذ من الأمن وهو الطمأنينة، ولا شك أن الصدق طمأنينة، لكن لا يمكن أن نفسر الإيمان الحقيقي أو الشرعي بأنه مجرد التصديق، بل لا بد وأن يكون الإيمان فيه 3 أركان تدل على استقرار هذا الإيمان بالقلب والاطمئنان به، وهي أن يكون قد توافق على هذا الشيء الذي
آمنا به قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالأركان، وإلا لما كان هذا إيمانا. لو تخلف شيء من هذه الأمور أحد هذه الأمور الثلاثة فإن هذا لا يسمى إيمانا. إذا كنت تصدق بأن الله عز وجل هو الواحد، فما الذي يمنعك من أن تتلفظ به؟ ما الذي يمنعك أن تتلفظ به؟ لا يمنعك أن تتلفظ به إلا أنك تشك في هذا الأمر. فإن كنت قد آمنت وتلفظت فما الذي يمنعك أن تعمل به؟ هذا يدل على أن في قلبك شك، وأنك لم تطمئن الطمأنينة الكاملة في أن هذا أمر صحيح. فهنا ثلاثة أمور تتحد في الإيمان بالله عز وجل، وهي جزء من تعريفه، وهي أن الإيمان قول وعمل واعتقاد. ولذلك يعرف أهل السنة والجماعة الإيمان ب5 نونات، ولا ثلاثة ولا 5؟ 5. يقولون الإيمان هو قول باللسان وعمل بالأركان الجوارح، طيب، وتصديق بالجنان، يزيد بطاعة الرحمن وينقص بطاعة الشيطان أو بمعصية الرحمن. 5 نونات، احفظ هذه ال5. هذه النونات ال5 هذه من أعظم النونات، لأنها تدل على أعظم شيء وهو الإيمان بالله عز وجل. طيب، إذن أصل عقيدتنا هي أركان الإيمان، وكل ما جاء في هذه العقيدة يرجع إلى هذه الأصول ال6، وألحقت بها مسائل وإن كان بعضها ليس من العقيدة لكنها من الفقه، تمييزا لأهل السنة عن غيرهم. فيقولون مثلا: ومن عقيدتنا المسح على الخفين. هذه عقيدة ولا فقه؟ هذا فقه. ولكن لما كان من المخالفين من ينكر المسح على الخفين جعلوا هذا من الاعتقاد. ولذلك أو بهذا نفهم لماذا نجد بعض كتب الاعتقاد فيها بعض المسائل الفقهية. والسبب في ذلك كما ذكرت أن هذه المسائل أو أن هذه المسائل خالف فيها أهل البدع أهل السنة، ولذلك جعلوها شعار لأهل السنة وجعلوا تلك شعار لأهل البدعة. فمن علامات أهل السنة أنهم يمسحون جواربهم، ومن علامات أهل البدع أنهم ينكرون المسح على الخفين ويمسحون الأرجل في الوضوء. فإذا عقيدتنا مأخوذة من هذه الأصول. الأمر الثاني الذي نريد أن نعرفه في هذه العقيدة أن العقيدة فيها إيمان مجمل وإيمان مفصل. العقيدة فيها إيمان مجمل وإيمان مفصل. أما الإيمان المجمل فهو أن تؤمن إجمالا بأركان الإيمان، فتؤمن بأن الله عز وجل هو الخالق الرازق، وتؤمن بوجوب إفراده بالعبادة، وتؤمن بما عرفت من أسماء الله عز وجل وصفاته. وهذا يكفيك في صحة إيمانك، هذا يكفيك في صحة إيمانك. فإذا آمنت بالله عز وجل إيمانا مجملا، وإذا آمنت بالملائكة وأن هناك خلق من خلق الله يسمون بالملائكة يختلف خلقهم عن خلق بني آدم وعن الجن، وأنهم لهم أعمال موكلة بهم أو هم موكلون بها، وأن لهم أسماء
معروفة في الكتاب والسنة، وإن كنت لا تعرفها، وإن كنت لا تعرف يعني بعضها وتجهل بعضها، لكن المهم أنك تعرف أن هناك خلق لله عز وجل لا يعصونه ما أمر جل وعلا ويفعلون ما يؤمرون. تؤمن بأن هناك رسل، وأن هناك كتب، وأن هناك يوم آخر يبدأ بموتك وسيحاسب الناس فيه يوم القيامة، وأن هناك جنة، وأن هناك نار، وأن كل شيء خلقه الله عز وجل بقدر. هذا يسمى إيمان مجمل. وهذا الإيمان نافع لصاحبه، مجزئ له، موجب له النجاة. إذا آمنت بهذا الإيمان المجمل فهذا موجب لك في النجاة، وتدخل في قول الله عز وجل في ثوابه للمؤمنين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. والآيات التي فيها الثواب للمؤمنين يدخل هذا النوع من الناس في هذه الآيات. وهناك إيمان تفصيلي، هناك إيمان تفصيلي، والواجب في الإيمان التفصيلي أن تؤمن بكل ما ثبت عندك من تفاصيله، ولا يكلف العبد بالإيمان به إلا بعد العلم به. انتبه، هذه مسألتان عندنا. المسألة الأولى أنك لا تكلف بالبحث، ليس واجبا على كل مسلم أن يبحث في أسماء الله ما هي، أسماء الملائكة ما هي، أسماء يعني الرسل والكتب وصفات الجنة والنار وما فيها من النعيم وما فيها من العذاب. لست مكلف بهذا، يعني لست مأمور، لا أقول لست مأمور بهذا. طيب، لكنك إن علمت شيئا من ذلك وجب عليك الإيمان به، ولا يجوز لك أن تنكر شيئا. يعني لو جاء رجل وقال: أنا يعني إيش معنى ميكائيل؟ أنا ما أؤمن بملك اسمه ميكائيل. طيب موجود في النصوص. لا أنا لا أؤمن به. هذا كافر، حتى لو أنكر ملكا واحدا هذا كافر. مع أن الذي يجهل اسم ميكائيل يعني كثير من العوام من الناس المسلمين ما يعرفون أسماء الملائكة كلهم، يعرفون جبريل لكن بعض الملائكة لا يعرفون أسماءهم. فلو لم يعلم هذا الاسم ولم يعني يدر في خلده وفكره فإنه لا يحاسب عليه. لكن رجل علم هذا الاسم أو امرأة علمت هذا الاسم وقرأت الدليل من الكتاب والسنة عليه ثم تنكره، هذه كافرة أو هذا كافر. لو أنكر رسول، كذبت عاد المرسلين، هم كذبوا المرسلين ولا كذبوا رسول واحد؟ كذبوا رسول واحد. فالكفر برسول واحد كفر بالرسل كلهم. لكن لو أن أحدا لم يأته هذا السؤال ولا يؤمن أن الله عز وجل هو الخالق وهو المعبود، وأن نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وأن هناك رسل ما أعرف أنا أسماء، يمكن أعرف إبراهيم وإسماعيل وإسحاق لكن ما أعرف بقية الرسل، هل يجب عليه أن يعرف؟ لا يجب. لكن يجب عليه إن علم أن يؤمن به، يجب عليه إن علم أن يؤمن به. فهناك إيمان مجمل وهناك إيمان تفصيلي. والإيمان التفصيلي فيه مسألتان مهمتان: الأولى أنه لا يكلف بالإيمان به إلا بعد العلم به، إلا بعد العلم به. الأمر الثاني أن إنكار معلوم يوجب كفرا. إنكار معلوم يعني من هذه الأصول، يعني إذا علمته وأنكرته فإن هذا كفر والعياذ بالله. طيب، الإيمان بالقدر، يعني كل هذه أركان الإيمان الستة كلها ينطبق عليها هذا الكلام، حتى الإيمان بالقدر. لكن الإيمان بالقدر فيه 4 أركان، وهذه يجب أن نعرفها. لا يتم الإيمان بالقدر إلا ب4 أشياء: الإيمان
بعلم الله عز وجل، وأن الله قد علم الشيء قبل حدوثه، علمه أزلا ويعلمه عند وقوعه. ثم الكتابة، العلم ثم الكتابة، يعني علم وكتب، كما في حديث عبد الله بن عمرو أن الله عز وجل أول ما خلق القلم قال اكتب ما هو كائن إلى قيام الساعة. فالله عز وجل علم وكتب. ثم الإرادة، أراده جل وعلا، والإرادة هنا بمعنى الإرادة الكونية، الإرادة المقصودة في باب القدر هي الإرادة الكونية، يعني شاء إيجاده، شاء إيجاده. والأمر الرابع أو الركن الرابع هو الخلق والإيجاد، هو الخلق والإيجاد، بمعنى أن الله عز وجل خلق أفعال الناس، خلق أفعالنا كلها، يعني أكلنا وشرابنا وصلاتنا وقيامنا وذكرنا ولهونا ولعبنا ومعاصينا، الله عز وجل هو الذي خلقها، الله عز وجل هو الذي خلقها. هذه عقيدة يجب أن نؤمن بها، علم وكتب وشاء وخلق وأوجد. والدليل على ذلك، من يأتينا بالدليل على أن الله هو الذي خلق أعمالنا؟ أيوة، إيش رأيكم في هذا الدليل؟ هذه مصيدة، أنا أردت أن تذكروا هذا الدليل. طبعا هذا من الأدلة التي استدل بها أهل السنة والجماعة على أن الله عز وجل خالق أفعال الناس. ولكن الدليل الأصرح في هذا هو قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله خالق كل صانع وصنعته، إن الله خالق كل صانع وصنعته. وهنا نعود إلى الآية: والله خلقكم وما تعملون. ما المقصود به؟ هل المقصود به والله خلقكم وشرككم، أو والله خلقكم وما تعبدونه من دونه؟ الآن الآية تحتمل والله خلقكم وما تعملون، يعني وشرككم عملكم، أو والله خلقكم وصنمكم الذي تعبدونه، أليس كذلك؟ يحتمل. أيهم أرجح؟ أيهم أرجح في المعنى وأقوى في الدلالة؟ أيهم أرجح وأقوى في الدلالة؟ أن الله خلقنا وأعمالنا، يعني أن الله خلقكم يا من أشركتم وأعمالكم، أو أن الله خلقكم وصنمكم وأصنامكم؟ كلاهما له وجه. لا، الأرجح. ما هو الأرجح؟ الدلالة، الآية تدل على ماذا؟ هو يريد ماذا؟ يريد الله جل وعلا أن يبين كمال قدرته وقوته، وأن الأمر راجع إليه. يعني الله عز وجل خلقكم وخلق هذه الأصنام التي تعبدونها، فالأولى أن تعبدوه ولا تعبدوا هذه الأصنام. والوجه الثاني فيه إشكال، لأن المشركين قد احتجوا على الله عز وجل فقالوا لو شاء الله ما أشركنا، فكأن هذه الآية تؤيد قول المشركين، يعني أنت خلقتنا وخلقت شركنا، إذا نحن لسنا مسؤولين عن هذا الشرك. فكانت هذه الآية دلالتها على الوجه الأول أقوى،
وهذا الإشكال ذكره ابن القيم رحمه الله، هذا الإشكال ذكره ابن القيم رحمه الله، وبين أن الوجه الأول أرجح في الدلالة وأقوى في الدليل على وجوب إفراد الله عز وجل بالعبادة. وعندنا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله خلقكم وما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله خالق كل صانع وصنعته، إن الله خالق كل صانع وصنعته. طيب، الإرادة في النصوص تارة يراد بها الإرادة الكونية والتي بمعنى المشيئة، وتارة يراد بها الإرادة الشرعية. من يأتيني بمثال من النصوص على الإرادة الشرعية؟ من يأتيني بنص يدل على الإرادة الشرعية؟ أين الإرادة؟ أين لفظ الإرادة؟ أين الإرادة؟ أريد كلمة الإرادة صفة لله. جيد، أحسنت، يريد الله بكم اليسر. طيب، دليل آخر. من الشباب، من الشباب، من الشباب، هيا أيها الشباب. में से जो जवाब दें जिसमें अरादा या युरीदो कोई लफ्ज़ आया हो, कुरान मजीद की कोई आयत करीमा पढ़ें जिसमें अरादा का लफ्ज़ हो, अरादा युरीदो। لا. لا، هذه مشيئة، يعني يريد الإرادة، كلمة الإرادة، لأن الإرادة لا تأتي، يعني لأن المشيئة لا تأتي إلا كونية، ما تأتي مشيئة شرعية. ما نريد، أيوة، ولكن الله يفعل ما يريد. إذن الإرادة هنا بمعنى إيش؟ الكوني ولا الشرعي؟ لا، الكوني، الكوني. ولكن الله يفعل ما يريد. طيب، والشرعية؟ أحسنت، والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، هذه إرادة شرعية. طيب، ما الفرق بين الإرادة الشرعية والإرادة الكونية؟ أنا أريد أن يعني تجتهدوا معي حتى ننهي الدرس ونكمل إن شاء الله بقية العقيدة غدا إن شاء الله. ما الفرق بين الإرادة الشرعية والإرادة الكونية؟ لا ننسى الذي أجاب أولا، قلت نعطيه هدية عظيمة. الإرادة الشرعية يختص فيما يحبه الله، والإرادة الكونية الله يحبه وما لا يحبه. أيوة، هي ما الإرادة الكونية. لا، انتظر، الإرادة الكونية هي ما أراده الله عز وجل من العباد، سواء كان مما يحبه أو لا يحبه. والإرادة الشرعية هي ما أراده الله عز وجل شرعا، يعني مما يحبه من عباده. طيب، هذا فرق أول. جيد، أحسنت. الفرق الثاني، أيوة، أنت ذكرته. أيوة، يقع بها مراده ولا يلزم أن يكون له محمولا. أيوة، الأول، انتبهوا، الأول بمعنى المحبة، الإرادة الشرعية بمعنى المحبة، والثاني ليس بمعنى المحبة، قد يكون محبوب وقد لا يكون. الثاني الإرادة الكونية لا بد وأن تقع، والله يحكم ما يريد، يعني لا بد وأن يقع ما أراده الله عز وجل. لكن الإرادة الشرعية قد تقع وقد لا تقع. طيب، معنى آخر، الإرادة الكونية
ما أراده الله عز وجل من نفسه، والإرادة الشرعية ما أراده الله عز وجل من عباده، يريد من عباده أن يفعلوا، فقد يفعلوا وقد لا يفعلوا. وأما الإرادة الكونية فما أراده الله عز وجل من نفسه، وهذا لا بد وأن يقع، هذا لا بد وأن يقع. هذا الفرق بين الإرادة الشرعية والإرادة الكونية. وكم زل من الناس من لم يفرق بين الإرادتين، فظن أن كل واقع محبوب لله عز وجل، أن كل واقع محبوب لله تبارك وتعالى، وليس الأمر كذلك. فالله عز وجل يفعل ما يريد سواء كان محبوبا أو غير محبوب. ولكن يجب أن نعلم قضية مهمة. القضية هي لو سألنا سائل لماذا يخلق الله عز وجل ويوجد الشر، لماذا يوجد الكفر والمعاصي، فماذا تقولون؟ يعني هو يبغضها، لماذا يوجدها؟ لماذا يوجد الله عز وجل الشر ويريده كونا مع أنه لا يحبه؟ طيب، طبعا هذه الأسئلة يا إخواني، هذه الأسئلة يجب أن نتوقف عنها. لماذا؟ لأن الله أمرنا بذلك، فقال جل وعلا: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. ما يجوز لك أنك تسأل الله عز وجل لماذا فعلت كذا، لأنك أنت عبد، والله عز وجل يفعل في عباده ما يشاء. ولكن اعلم أن الله عز وجل لا يعمل ولا يفعل شيئا إلا لحكمة. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: والخير بيديك والشر ليس إليك. الخير بيديك والشر ليس إليك، بمعنى أن هذا الشر الذي أوجده الله عز وجل هو شر من حيث أنه مخلوق، لكن من حيث فعل الله عز وجل وإيجاده هو خير. أوجده لحكمة عظيمة، أوجده لحكمة عظيمة. أنا أعطيك مثال، أمثلة. الآن عندك أحد أبنائك يعني يهمل في الصلاة، يقصر في الصلاة، وأنت يعني أمرته في سن السابعة ولم يأتمر، بعد أن تأمره ولم يأتمر ماذا تفعل؟ تضربه، واضربوهم عليها ب7. هل هذا الضرب شيء محبب لك أو شيء محبب للابن؟ حتى أنت تتألم عندما تضرب الابن، تشعر بالألم، لأن الضرب هذا فيه إساءة، إذن هو شر. لكن لماذا ضربته؟ لحكمة، وهو أن يؤدي الصلاة. فإذا فعلك هذا شر، لكنك أردت به إيش؟ أردت به خيرا. يأتي طبيب، إنسان مريض ويكون عنده مرض في يده، ويقرر الأطباء قطع يده، يقرر الأطباء قطع يده. فقطع اليد هذا خير ولا شر؟ شر. ولكنه بالنسبة لهذا الطبيب أليس خيرا؟ وللمريض أليس خيرا؟ أراد به أن يصل إلى سلامة بقية الجسد. فالشر الذي تراه وقد أوجده الله عز وجل أوجده لحكمة عظيمة، وما من حكمة أو وما من شيء إلا وقد فعل لحكم، وهذه الحكم قد ندركها بعقولنا وقد لا ندركها. فوجود الشر موجب لنصر الله عز وجل للمؤمنين، ولتوبة الله عز وجل للتائبين، ومغفرة الله عز وجل للمذنبين، وبأس الله عز وجل للطائعين.
فهناك أسماء وصفات لله عز وجل تظهر في العباد بسبب هذه إيش؟ بسبب هذا الشر. فإن قلت لماذا لا يكون بغير هذه الطريقة، فهنا يقال لك لا يجوز لك أن تسأل عن مثل هذا، فإن الله عز وجل أدرى بخلقه وبفعله، ويجب عليك أن تسكت لأن الله عز وجل أمرك بذلك، فقال لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر القدر فأمسكوا، إذا ذكر القدر فأمسكوا، يعني لا تخذ، لأن هذه الأمور خارج عن قدرتك وخارج عن فهمك وحدود فهمك، فكف عن هذا ولا تشغل نفسك به، ولست مكلف بهذا الأمر، أنت مكلف بإصلاح نفسك، أنت مكلف بإصلاح نفسك. طيب نقف هنا ونكمل إن شاء الله. أيوة نقف هنا، وإن شاء الله غدا نكمل ونأخذ أيضا في العقيدة الطحاوية يعني ما يتيسر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. جزا الله فضيلة الشيخ خير الجزاء على هذه المحاضرة القيمة النافعة. وإن أقول لا أبالغ بأن الشيخ لخص في درسه وأجاد وأفاد وزودنا الأصول والقواعد لفهم العقيدة الصحيحة، فشكرا لهم وشكرا لكم جميعا أيها الحضور. وأريد أن أنبه المشايخ بأن الشيخ سيلقي المحاضرة والدرس بعد صلاة المغرب مباشرة بمسجد القديم بجامعة سراج العلوم السلفية الواقع على حدود الهند. والشيء الثاني، ستبدأ الدرس غدا بإذن الله من الساعة 8 وستستمر الدروس إلى الساعة 12:30 ظهرا، وبعدين مباشرة ستبدأ الحفل الختامي وتنتهي بإذن الله إلى الساعة 2 ظهرا بإذن الله، ثم يكون الغداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जामिया सिराजुल उलूम के जो असातिज़ा मुशारिकीन की हैसियत से यहाँ पर हाजिर हैं, मौजूद हैं। यहाँ जामिया की जो बस है, स्कूल की जो टमाटा स्कूल की जो बस है वो जा रही है। उस पर असातिज़ा सारे असातिज़ा जो आए हैं, जिनको यहाँ पर क़याम नहीं करना है, जो उनको झंडानगर जाना है, वो असातिज़ा उस बस के ज़रिए से जा सकते हैं। वहाँ पर उसमें 32-34 सीटें हैं। बाकी हमारे मेहमानों में से जो लोग भी जाना चाहें झंडानगर में, शेख इमाम चूँकि मस्जिद क़ुबा के इमाम भी हैं, इनके पीछे मगरिब की नमाज अगर पढ़ना चाहते हैं तो बस में जगह है, वो लोग जा सकते हैं। और जो तलबा यहाँ प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद उनको चंदौटा जाना है, उसके लिए मौलाना ताजुद्दीन किसी गाड़ी का इंतज़ाम कर रहे हैं। लेकिन अगर बर वक्त गाड़ी नहीं भी मिलती है तो नौजवान तलबा पैदल भी 2 किलोमीटर है यहाँ से चंदौटा, पैदल भी जा सकते हैं, टहलते हुए चले जाएँ। असर की बात का वक्त है।